الدكتور مصطفى محمود والموسيقار عبد الوهاب كانوا أصدقاء وبيتقابلوا من الوقت للتاني. وفي مرة من المرات سأل الدكتور مصطفى محمود الموسيقار عبد الوهاب وقال له: أنت هتقابل ربنا بإيه؟ بماذا رد عبد الوهاب وكيف انتهى السجال بينهم؟ الموسيقار عبد الوهاب كان بيقول لآخر لحظة إن الفن شيء عظيم ولا يصح التشكيك في الفن. بيحكي الدكتور مصطفى محمود وبيقول: عملت 70 كتاب شديدة الرواج وإيرادهم كان عالي جدا، قصص وروايات ومسرحيات، 6 مسرحيات اتمثلوا على المسرح ورواية طلعت سينما، إلى جانب المسائل التأملية الأخرى. بدأت أكتب في الإسلاميات 15 كتاب. جيت في لحظة وفي وقفة مع النفس قلت: طب أنا في النهاية يعني إيه، هقابل ربنا بشوية كلام؟ ده كل محصولي من الدنيا شوية كلام؟ والحكاية دي ضايقت الدكتور مصطفى محمود جدا. وبيحكي الدكتور مصطفى محمود وبيقول: قلت لعبد الوهاب، كان صديقي بنتقابل من وقت للتاني، قلت له: ده كلام فاضي، مش معقول هقابل ربنا بشوية كلام. قال لي: ده اسمه فن. قلت له: يعني انت هتقابل ربنا بشوية غنى، أغنية سيجارة وكاس، ولا أغنية بلاش تبوسني في عينيا؟ قلت له: بيني وبينك موقفك مش مضمون. ابتدى بينا السجال، هو يقول لي بإيمان شديد خطورة الفن وإن الفن غير الدنيا. رد الدكتور مصطفى محمود وقال له: طب لاعب الكرة كل محصوله في الدنيا شوية جوان يعملهم؟ ايه رأيك في لاعب الملاكمة كل محصوله في الدنيا شوية ضربات زي محمد علي كلاي كده؟ ولا لاعب الجمباز كل محصوله في الدنيا شوية شقلباظات؟ رد عبد الوهاب وقال له: كل واحد فنان في شغله. رد الدكتور مصطفى محمود وقال له: في فرق بين الأقوال والأعمال. يعني الأعمال إنك تطعم جائع أو تكسي عريان أو كفالة يتيم أو عمل مشروع خدمي يخدم الناس، صدقة ليك بعد موتك. واحد بيموت الأغنية هتسعفه، واحد بيموت مش هتقدر الأغنية تنفعه. إذن في حاجة اسمها أعمال وفي حاجة اسمها أقوال. أقول شيء لكن أعمل شيء آخر. ومن هنا بدأ الدكتور مصطفى محمود يبني المسجد مصطفى محمود ومستشفى مصطفى محمود والمراكز الطبية والأجهزة الطبية، وألف إيد كانت بتتمد ليه بيد العون، وتسهيلات غريبة كانت بتحصل، وأموال مصرية. 70% من الأموال كانت مصرية و30% أموال عربية. وأكد الدكتور مصطفى محمود إن المصريين فيهم الخير. بسم الله الرحمن الرحيم: من يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بربه أحدا. صدق الله.